سوالفنا مع العسر واللي وما غيري حكمك دارينا ما جي معنا تجمع تال القلوب والعين بالعين وبعض السوالف لو تيجي ناسي معنا ونسدد الدين في غيري هذا لا حاشا ما اعطي معنا هذه عوايدنا من الامس للحين ولو صكينا يا بالزمن ما جزعنا يا محلى الفنجان مع سحة البال أقهويك؟ سلمت يا النشمي اتقهونت أقول يا عم صخر أنتم ليه ما تاخذون بثاركم من الشيخ عقاب؟ ترى اللي سواه بيكم ما ينسكت عليه أبد ذبح رجالكم وخذ حلالكم يا رجل وأنت ليه يا شلاش كل نوبة والثانية اتذكرني بالسالفة وتذكرنا بغزوة الشيخ عقاب لاني زعلان من صم قلبي على اللي سواه بيكم وكله بسبب الشيخ عقاب وانتم قاعدين ولا كنه سوى شيء لا وقاعدين بديرة الشيخ سلطان بعد اقول ليه ما تتفقون سوا وتغزوا ديرة الشيخ عقاب وتردوا حلالكم ليه اقول يا شيخ شلاش بعد سموحة منك طال عمرك أي. أقولك صار الهرج لقص لسانك تفهم؟ نام نام وخلنا نام نغزيه ديرة الشيخ عقاب أديت ليها وبعدين هذا صخر سره غميك ما ظن انه يعلمني باللي سووه الله من قلت البخت ما جيت اقعد غير عندك وين راح بهل الليل؟ وليه خلانا نام وتسحب هيك مثل الحرامية؟ وش هو سرك يا صخر؟ وش يا الحبو؟ وين رحت يا الحبو؟ يا خراب بيتك ايش لاش؟ هاي الهبوب هاي يا شيخ راجي الحقني يا شيخ راجي الحقني يا شيخ راجي يا شيخ راجي علامك هبوبي يا شيخ هبوبي اللي استرزق بيه صحيت من نومي اتفقده ما لقيته موجود بمكانه
حمارين باق يا شيخ، حمارين باق. يعاود وعمي صخر بعد اختفى، من صحيت من نومي ما لقيته موجود بفراشه. انتن يا بنات وش تساوين ها؟ انت اللي مين وشو جاي تساوي هون؟ انا عابر سبيل، لا تخاف ما بنيت لذا. طيب يلا كمل طريقك. استنى شوي، انت من اي ديره؟ انا من ديره الشيخ عقاب. وشو اسمك؟ نمر. وين رحت يا الهبوب وين رحت؟ تركتني للفقر وقلت الحيلة يا الحبيب. صبحكم الله بالخير. الهبوب يا هلا يا هلا ورحب يا هلا بالهبوب لك وحشي يا الغالي. هيك تبعد وتتركني وتنسى غلاي؟ أقول يا عم صخر، أقول وين لقاك ولقيته؟ لقيته برا الديرة تايه بروحه. مرة ثانية أحرص على الهبوب زين يا شلاش، الله يضيع منك، تفهم؟ يا ولدي يا صخر، يعاونك. وجهك تعبان، روح ارتاح ونام. إيه يا شيخ، عيني تطلب النوم من ليلة أمس ما نمت وأنا أدور على حمار شلاش. ايه الله معك. حرص على روحك زين ها. العفو لا تواخذني، انت مهبول هيج تمشي بروحك بدوني؟ الحمد لله على سلامتك يا بعد قلبي. امشي امشي. هاي ابوي سعيد، وش ودك اياني اجيب لك معي من الصيد؟ غزال ولا تبي ذيب؟ ولا تدري اجيب لك حيه علشان تاخذ جلدها وتسوي لك خرج منها؟ ها
وش قلت؟ لا ضلك قاعد معي. ما يصير يا ابوك، يصير. انا وعدت عمك فهد اني اطلع معه للصيد، والرجال ما يثني كلمته هون ابوك. تمرين شيء يا مسيل؟ بدي اياك تروح وترجع بالسلامه يا شيخ، لا تطول الغيبه. دري بالك على حالك. وسهيل ما ودي اوصيك عليه. حاضر. فمان الله. فمان الله. شلون يعوف السهيل بهالحال ويسهم للصيد وهو روحه معلق بيه؟ ما عاد فاهمة منك شيء يا شيخ. أوصيك يا فهد. أتوصي عريس يا أبوك. نسلم عليك. أمان الله يا ولدي. صيدك وفير يا شيخ. مجنون يحكي وعقل يسمع. شلون بدك تقنعني انك عبرت المي وانت ما تعرف تسبح يا الهبوب؟ اثار حوافرك وقفت هام. هبوب اصدقني القول وما تكذب علي، وانا عرفك صريح وما تقول الا الصحيح. من هو اللي خذك؟ وين رحت معه؟ هذه الديرة مليانة سواليف وأسرار، لزوم تنتظر يا شلاش. إيه ينتظر. وبالله ما عاود وأنا خايب وفشل الشيخ عقاب إلا وأنا معي كل علوم. باطل عليك يا الهبوب، أنا خويك شلاش.